اي والله. عبد القادر بجهز بالاورج، بالاورج، وسجا ما اجت وما بدها تجي سجا. بس لا تدخنها. سجا مش جاي. سجوي. ماشي. شو بدك تعمل يا عبد القادر؟ والله ما بعرف، بحكي لي فيه كثير اشياء، ان شاء الله ما بخاف من ولا شيء. شو حتذبحيه؟ لا لا، خلي خلي، معلش، خلينا نواسي. حتذبحك بتقول لك عبد القادر. لا لا، قلت بنواسي بعد. سجا. خليه بس امها تطلع برا، تضل امها هون، انا بخاف. يا حبيبي. هات، انا بدي اعزف. روح اعزفي. وهاي جنى، هاي انا بدي استضيفها بكشكول، بديش استضيف سجا. شو رايك سجا؟ استضيفها. وين هرب عبد القادر؟ عن جد وين رحت؟ تعال تعال، بدي اظبط هذا الاشي. والله ما بعرف. تعال علي علي. ايش جمزاوي؟ ايش؟ علي وشيل هذا الصوت. ايش؟ طلع هون. لا، ايش، ظهرك شوي هيك، اكيد. okay، ايوه. لا، بديش هذا الاشي. يلا خليك شوي، يا الله شوي والله. المواجهة. هاي معتمد. عبد القادر، ليش حاسك متضايق؟ انا؟ اه. أنا متضايق. او خايف؟ والله خايف. بدك تعرف أخبار نجومكم عالم الفن؟ آه طبعا بدي أعرفها، بس كيف بعرفها؟ كيف بتعرفها؟ بس اشترك بقناتي وبتعرف كيف. بس أنا ما بعرف اشترك. ما بتعرف تشترك؟ في جوا موجود يم اسمي كلمة اشتراك باللون الأحمر أو subscribe، اضغط عليها وهيك بكون اشتركت، ولا تنسى تضغط على الجرس حتى يصلك الفيديوهات أول بأول. شكرا، أنا هلا اشتركت. ومعلومة للجمهور، اشتركوا بقناة ملكات الإنشاد، طبعا قناة كثير حلوة وجيدة، أنا عرفت كل أخبار نجوم الإنشاد عن طريقها. انتوا لا تنسوا تعمل like و share إلها وتنزل كل.